كي دايرة؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. شادني الخلعه. اي زعما غنصوتك، زعما بغات تقول لهم راه مسكينه كتقمعني. كتجاني الخلعه، غيقولوا مسكينه كتصوتها. ما عرفتش منين غنبدا لك، بزاف داك الشيء. هذاك الشيء بزاف، بدا لي عن شويه. شويه. انا بحال ما عنديش كيما تقولي، ما تقوليش ما عنديش الزهر، عندي الزهر في كل شيء، وانما ما عنديش الزهر غير في الزواج. يعني كيفاش غنقول لك، والله تتلفت. المهم تزوجت انا صغيره، يعني صغيرة بزاف، كانت في عمري، المهم انا من ايت ريبل تسمى دوك. ايت ريبل الخميسات. آه، خميسات. المهم تزوجت صغيرة بزاف، تزوجت واحد السيد اللي عمرها دار وداك الشيء. في الاخر ما كتبش، ما تفاهمتش انا وياه، ولدت معاه بنيه. بنتي كبرات بحال هذا بلاتي عافاك غير دقيقة وانا معاك. هذا الطلاق ديال الممثلات والمغنيات، محمد الله يعمر ليه الدار، كنتمناه لاي مرة باقا ما نتزوجاش، بغيتو ليها. حتى كان كان تيسلخني في الصنداله. فوفا فوفا، غنكمل على الفكرة وانا معاك، قلت لك دقيقه. الطلاق ديال المغنيات والممثلات، انا الطليق ديالي كنتمناه لاي وحده، انا الطليق ديالي بغيتو المخيره في بنياتكم، انا الطليق ديالي احسن راجل، غير الخبز حرار. الصراحة اقسم بالله. قالت لك الله يعمر ليه الدار، غير ما تفاهمش. لا خالتي كدبت، كان تيشدني في صندالة اللي كان تيخلي ديك الربعين لاصقه ليا في رجلي. المهم هذاك، المهم دوزت صغيرة ما عارفه شيء. سكنت معاه في مدينة بعيده، ما تفاهمناش، ولات بنيه، مشيت في حالتي لدارنا، صافي طلقت منه، انا طلقته. عاوتاني تزوجت واحد الراجل اخر اللي عمر ليه هذاك بصح كان اللي عمرها دار، مالي فينا مالي في كل شيء. وهذا الشيء ما عندكش الزهر في الرجال، شحال باغا؟ سبعة؟ لا، وصلت ليهم خالتي، الحمد لله، وصلت ليهم. وصلتي لسبعة الرجال. انا جيك الهضرة، انا اختي نختصر لك دابا. تزوجت عاوتاني راجل لاباس عليه بخير الحمد لله، كل شيء هو هذاك، مات في كسيده. هذا الثاني. ثاني خالتي، ما ولدتش معاه، ولدت غير مع الاولاني البنت، دابا البنت تبارك الله راه كرينتي. عاوتاني تزوجت عاوتاني واحد الدري كان تيمشي لفرنسا وداك الشيء، منين سمعوا دارهم، هو ولد تيفلت، منين سمعوا دارهم تزوج بيا، نوضوا دارهم قالوا ليه لا، هذه تزوج مزوجه وعندها البنت وداك الشيء، هي اللي ما تبقاش معاها. الدري كان تا هو ظريف لعمرها دار، ما صافي قال لك ما يمكنش داك الشيء نبقاو بحال هكا، انت في المغرب ولا في فرنسا. قلت له لا، ما يمكنش ليا نبقى انت هنا ولا نهي، ما يمكنش ليا هذا الشيء هذا. صافي طلقت، انا مشيت عاوتاني في الدعوة طلقته، حتى المحامي ولا تيعرفني، المحامي تيعرفني، العيال تيعرفني، كلشي ولات معرفة ديالهم. هذه ما عندكش الزهر في الرجال مدوزه. لا ما تيبقاوش معايا، ما عرفتش انا ماشي مني منهم. صافي عاوتاني تزوجت واحد الاستاذ، قال لي راني مطلق وعندي مطلق بخير، وهادي عشت انا وياه بخير بما يرضي الله. شوية لقيتو مجوج وعنده المراة وخمسة د الاولاد. ما كنتيش عارفه؟ كانوا جيراني وانا ما نخالطاش مع الناس، كنت سلا جديدة، انا عادي نعاود كلشي، سلا جديدة ومرتو ما مخلطاش مع الناس، مخلطه مع الرجال. اش غندير؟ جاتني كاع مخلطه مع الناس، هذوك اللي كيكونوا حدود ديالهم كاع ما مخلطين، كتخلطوا مع الرجال. كملي. لقيت والو خمسة. ما عندهاش الزهر في الرجال. شوية انا مجوجه بيه 3 سنين، ما عارفه تنخرج انا وياه، ديما تنحبسو في واحد، شوف الثقه، تنحبسو في واحد البلاصه، تيقول لي انا غنمشي نجيب هادي، انا غنمشي، هو تيدير السوايع تما في سلا جديدة، انا غادي نمشي ندير هادي، غنمشي هادي، صافي تنخليه، صافي تنطلع للدار انا. المهم مع مرور الوقت لقيته هو ما تيبغيش يحطني تما بالطوموبيل باش ما يشوفوش الجيران داك الشيء. نهار ساقوا الخبار خالتي، والدار ديك الدار كانت داري في سلا جديده. ونهار ساقوا الخبار، ويلي على فضيحه. جابوا لي واحد المراة بنت الجنويه بغات تذبحني، لاحوا عليا هكا الخيوبيه في داري. الدري تينقز من السطوحه تيقول لي عطينا با بحال انا. قلت له مال با؟ كان قرد شاده عندي هنا بالسلسلة ولا؟ لا، سمحي لي يا فوفا. انا ما عارفاش. الا شوفي خالتي، الا كنت عارفه كيفاش، سمحي لي عفاك، وكيفاش تزوج بك وهو مزوج déjà وعنده خمسة دراري؟ هو كان اصلا كان يعني هذاك جيش ديال النقابه، وراكي عارفه شحال هادي كان هذاك الشيء. ما بغيتش ندخل معاك في التفاصيل. انا ما كنتش عارفه بزاف د الحوايج، ما يعني ما عارفاش. ما انا كانتش عندك ال mandat؟ ما كانتش عندك ال mandat ديال السيد اللي مات الله يرحمه؟ هذاك اللي مات كان تيمشي لاوروبا بزاف. ما خديتي لا l'assurance لا والو؟ خديت الورث وخديت كل شيء. هو اصلا كان مجوج، هذاك الثاني راه كان مجوج وعنده الولاد، ومنين جا منين مات عاد تلاقيت مع مرتو في العزا. وحده تلاقيتي معاه تمات، وحده تلاقيتي معاه قبل ما يموت. كانت ما عندهاش الزهر في الرجال، مدوزه سبعه. لا، ما عنديش معاهم استمراريه. ماشي ما عنديش الزهر معاهم، عندي بزاف وانما ما عنديش استمراريه. وانت راه ولفتي تبدلي الحبيبة ديالي اكثر من الرجال. ماشي، اقسم لك باش لا، ما ولفتش نبدل. ما هذاك اللي تيجي دابا تيجيوني بواحد الصفة ديال الملاك، وتيجيوني بواحد الصفة ديال انهم هذا هو داك الشخص اللي المناسب. غير شوية تيبغيو يتقلبوا عليا. انا ما تنبغيهمش يتقلبوا، تنبغيهم يبقاو كيف ما كانوا. بحال دابا هذاك اللي مجوج وجا عندك، كان بالامكان ديالك تمشي تسولي وتلقايه راه السيد مجوج. انا ما تنسولش. تديري خالتي. أخطاء. تنقول صافي، تندير خطا وتنقول تاني، نعاود تنعاود تاني. ما تنتعلمش من التجربات ديالي. برافو. وتنتيق بزاف. تيجي عندي انسان تيبقى يهضر معايا تنتيق. مشى هذا الاستاذ. عارفة ديك داتو مرتو، يعني الاستاذ مشى داتو مرتو ولادو. انا جيك الهضره، رماو الخيوبه. من نهار رماو عليا ديك الخيوبه، ما عمرني ديك الدار ما رجعت ليها. مشى كرا ليا في سلا في الطريق ديال قنيطره، كرا ليا تما الدار. منين كراها ليا السيد ما بقاش هو تسحر ولا تيقول لي طلقتيني يا مرتي، خرجتي عليا، داكشي. قلت له صار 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 صار، بلاتي. اصلا هو كان عاطيني الصداق، عاطيني شاك في 12 مليون ديال الصداق ديالي. قلت لي شو فوفو. نعم. كاين لا سحر لا والو. نهار اللي جا عندك ما كانش مسحور. كان مرتو كتعرف السحور كاع ما يجي عندك ياخذك. والله. بلاتي فوفا، بلاتي عافاك، غير بشويه. شتي الراجل يخون ولا يتزوج ولا شنو ما دار، une fois مرتو ولادو كيعيقوا كيرجع عند المراة الاولى. ها دابا انت برافو عليك في هادي، برافو. وانما une fois مرتو ولادو ديال، وانما السحور ديال كيمشي. بحال تأنيب الضمير، بحال السيد يعني بصح. ولكن كان السحور، كان السحور فاش كانت هذا فاش لاحوا عليا الخيوبه، راه كان سحور هذاك. لو كانت كتسحر المراة كاع ما يجي يتبعك وياخذك. انا كنقولها، المراة اللي كتعرف لا، عاد ولات، عاد ولات. عاد ولات كتعرف تسحر. ولا دابا ملي تشوف الراجل مشى بحال صورة تتولي تقلب على راسها. كملي. إيه. مشى الاستاذ. مشى الاستاذ، صافي. ديك الساعة كان عاطيني الصداق ديالي واحد 12 مليون، 12 مليون في الشاك. دقيقة خالتي، ستي ماك الباب، عرفتي الباب. 12 مليون كامله، 12 مليون كامله. عطاها لي في الشاك صداق. المهم فاش جينا في صافي، قلت لي شوف، ما غندير معاك لا مشاكل لا حتى شي حاجه، وانت اصلا مجوج بيا وانت راجل مجوج، كيفاش درتي ليها؟ وانت استاذ مصدق دايرك شي مشكل خايب. دابا غنتفاهموا بما يرضي الله، انا ما غنخرج عليك ما حتى شي حاجه. هو ولكن غادي دير معايا حل. قال لي الحل، قلت لي غتشري لي المهم انا غتشري لي طوموبيل، غدير لي شي حاجه. انت خرجتي عليا، انا كنت ساكنة في داري، مهججتيني. à part، بلاتي، à part ديك 12 مليون. لا، غاي هذا قال لي في الاخر كيعطيك 8 المليون وعطيني الشاك ديالي. صافي، شري طوموبيل 8 المليون، واخا ما عنديش permis، وشري طوموبيل بلا permis. يعني هذه الطريقة ديال النصب، ملي كيكون الراجل مجوج وعنده ولادو ويلاه جاي عندك جديد، هذه طريقه ديال النصب، لان واخا تكوني بنت بنوت ما غتاخديش 8 المليون ولا 12. ثقي بالله خالتي، ثقي بالله، اقسم لك بالله العلي العظيم. هاد العواشر انا ملي كنت صغيره، منين تنتزوج وانا يعني ماشي زعما انا تنطلب، وانما الارزاق. ماشي الارزاق، حيت من الاول راجل مجوج وعنده ولادو انا ما جاي على اساس يطمع. النقش معك خالتي، اقسم لك بالله ما كنت عارفه مجوج. الا كنت عارفه ما فهمتوش، هو العقدة اللي عنده بانه مجوج وعنده خمسة ديال الدراري، جاي عندك انت يا فوفا صغر منه غيطمعك بداك الشيك فيه الفلوس، فهمتي كيفاش؟ لا، ولكن خالتي انا راني تزوجت فيه، يعني اش نقول لك، انا ما نقولش لك بحال هذيك البنت انا زوينة ولا انا مدايره، لا. انا شفت، نعرف. سمعي سمعي، انا علاش قبيلة قلت البنت ما بقاتش لا في الزين لا في الخيوبه، بغيت نوصل ليها اللي في سيدي في سيدي ما بقات. راه كاين اللي عنده ايه في الجمال، تبقاي فادها فيها فمك، وكيمشي مع وحده الشعر مكردد من اللور، داير بحال هكايا مكردد كله، وكيمشي معاها. يعني انا بغيت نوصل ليها راه ما بقاتش زوين ولا خايب، ولا بحال دابا انا بنتي غادي نكون انا مجوجه وغتجي بنتي مثلا، انا بالعكس نفتخر ببنتي توقف حدايا وعندها la taille وعندها السالف، نفتخر ببنتي ما نغيرش منها. Une maman normale، ام يعني طبيعيه، ما نغيرش انا من بنتي واخا ناخذ صغر مني حتى ب 20 عام، غدوز بنتي ما شاء الله بداك الشعر وكينعاود يعجبني الحال. انت ثقة في عندي راسك. ثقة في نفسي، نفرح ببنتي. علاش؟ بالعكس انا بنتي في خبرك، اقسم بالله ملي كدوز من حدايا كنفتخر بها، كنقول لها ما شاء الله عليك. يعجبني نشوف بنتي beau gosse وغزاله وعندها ال taille، ما نغيرش انا من بنتي، c'est normal، فهمتي؟ كملي فوفا، مشى الاستاذ. جا الاستاذ عطاني ديك، المهم دابا باش انا قلت ليه شوف انا راني تصدمت، انا راني الراجل الاول يعني لا عندي البال بنت ومصدومه وكذا وهذه، وبقى لاصقني لاصقني لاصقني، تيخلي ما تيدير، تصوري تيدير تما ديك، راك عارفه الاستاذ ديال ال maths وال sciences ال physique تما تيدير لك السوايع. المهم السيد ميسور الحال، جاتو 12 مليون عادي عطاها ليا في خلي الذهوبات وخلي شنو شرا ليا. السيد بحال ما عندوش المراة، تيجلس معايا، التليفون كاين، ما يعني بحال ما كاينش مرتو، السيد ضابط امور ديالو. هو كيما كيقول لك انت غادي تسمعيني، كيما كيقول لك انت غادي يدير السوايع، حتى مرتو دابا كيسحب لها مسكينه غادي يدير السوايع، فهمتي كيفاش؟ ايوا شنو تيبات تيدير السوايع خالتي، نكونوا صريحين. ويقدر يكون كيقول مرتو مسافر، على مرتو شنو كانت عارفوه مجوج؟ ما عارفاش، ولكن هو مرتو. شوفي راني ما تيعجبنيش، انا درت فيه واخا هكا، قلت ليه شوف ما عمرك باقي تجبد ليا مرتك وتقول لي حكا دايرة وفاعله وتاركه، هاد الهضرة ما نتقبلهاش، لانني انا ما تا انا مرة اخرى غتعاود تقول عليا شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. برافو عليك. اجي يقول لك وغا خداوها ليا الوالدين ولا ريحتها بصله، ريحتها غير سمعتها بزاف ديال الناس هاد القضية هادي. كيما كيقول عليها غيقول عليك. المهم صافي اتفقنا وداك الشيء، قلت انا ما ندير معاك حتى شي حاجه، عندك ولادك الله يسهل لك. وجات بنته نص بليون واحد الروينه، تصوري الدار اللي في سلا جديدة تباعت وانا ما حضرتش ليها، لانني انا صافي كرهتها بهذيك الخيوبه اللي تلحت عليا، داك الشيء كحل هكاك في الباب. المهم صافي قلت لها انا خرجتي عليا من داري، كنت جالسة هانيه، جيتي دمرتيني. وصافي تفاهمنا، ديك 8 المليون شريت طوموبيل. ملي شريت ديك الطوموبيل انا ما عنديش permis، عيطت لصاحبتي في الرباط قلت لها عافاك فلانه اجي الطوموبيل بيعيها لي، انا ما عندي ما ندير بهاد الطوموبيل. قالت لي غنمشيو لقنيطره وغادي تبيعيها. مشينا قنيطره، بقى هكا بقى يلا درت الدعوة ديال الطلاق، قلت لها تكلف بها انت، قال لي صافي انا غنتكلف بها. المهم بغينا نبيعو الطوموبيل، تلاقيت مع راجل الاخر. مع بي ولدي. شمن ولدك تاني؟ ياك ولده غا بنت؟ لا، زدت الوليد تبارك الله عنده 14 عام. لا، هذا اللي زدتي دابا، ديك الساعة ما كنتيش والده؟ لا، كنت والده البنت مع الاول. اي، هادشي اللي عارفه انا. وعاد دابا زدت منين وعاوتاني مشيت نبيع الطوموبيل، تلاقيت مع هاد السيد هذا، ايوا حتى هو بين لي الوجه. المهم انا هذا شفتو عجبني صراحة خالتي بما يرضي الله، كنت متبعة داك الفيلم ديال عمار، بان ليا بحال عمار، كنت دايخه في راسي. عمران ماشي عمار، عمران. لا، الفيلم ديال عمارة خالتي فاش كان تيبغيني يرمي. اكثر من الرجال، المراة زهوانيه اكثر من الرجال. كملي. خالتي عجبني وداك الشيء، وصل معايا هذا. قلت له شوف، انا ما تنتصاحب ما والو، انا تنتزوج. قال لي وشنو؟ قلت له المهم انا يلا طلقت وداك الشيء. بقى صابر تا هو تا درت العدة ديالي، صافي تا تزوجنا. ما كتسولي عليهم ما والو، عا كتجي وكتجي. لا، مشيت لدارهم لعمرها دار، مشيت لكل شيء، قيسو على عمرها دار راه مطلق زعما درت البحث ديالي، لقيتو مطلق، مرتو في ايطاليا مطلقها كدا كدا كدا. المهم بما صافي تزوجت به بما يرضي الله. الزهرة وازواجها الخمسه، السبعة ولا هي الخمسه. لقيت خالتي سكاري وزهواني، وقال لي شوفي الله تزوجتي، عرفتي واحد الحنان يا خالتي، واحد الطيبوبه فيه، غير درنا كسبنا. عطاني واحد القتله ويقول لي اه انت ديال الدار. قلت لي علاش؟ كاينه ديال الدار وكاينه ديال الزنقة ولا؟ انا ما فهمتش شوية هادشي اللي كاين، الشراب وما تيصحاش السيد، ما تيصحى لا ليل لا نهار. عليها فوفا، فوفا عليها. عندك بنيه normalement، انا غير كنقول لك فرحاتهم. انا ما كنقدرش نجي نضرب الكاغيط، كنبقى نخمم نخمم واش هذاك الانسان يصلح، واش ما يصلحش، واش غايدير ليا، واش ما يديرش ليا، واش غيمنعني من ولادي، واش ما غيمنعنيش، واش غيدخل ليا في ولادي، واش غيدخل ليا في خوتي. كان زعما ولكن عندك خالتي، انا الراجل اللي تنتزوج به تيكون عندي مثلا ما يعني انا بنتي كانت مربيها امي والحمد لله شاده لها البنت، شاده البنت اللي جات مقابله بنتي واللي مقابله دارنا، يعني مهليه فيهم ومهليه في كل شيء وما خاصني حتى شي خير و non، كنهضر على الزواج. سمعيني يا بنتي، كنهضر على الزواج، زعما قبل ما نتزوجوا خصنا نعرفوا la personne كي داير، نشوفوا نقرا. راه شتي خالتي 3 شهور كيشتو راه شت السيد راه كيسمن مع العسل. عاد درت الكاغيط قال لي ما كان كيشرب ما والو؟ لا، غير تيقول لي ما صحاب تيجي مثلا تيجي مثلا نتلاقى معاه شي حاجه، تيجي ساحب نهار وداك الشيء، تنخرجوا ندورو نتسارو في كنيطره وداك الشيء، وما تيهضرش بزاف، داك قليل الكلام، تيهضرش ومع تبارك الله زوين وداك الشيء، ما تيهضر ما تيتكلم، ومؤدب ومصوب ويحل لي الباب ديال الطوموبيل. عيشني داك واحد فعشت في واحد الوهم اللي بزاف اخالتي. غير درنا العقد هو يقول لي اجي تصمتي للدقه. صافي من تما بدات معايا المعاناة، غيتبدل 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 غيتبدل، صافي ما تبدلش اخالتي. الراجل الرابع. اه، ما تبقى الرابع ما تبدلش اخالتي. صافي بقيت صابره معاه، مشيت باش نطلق راسي لقيت راسي حامله. منين لقيت راسي حامله، ما نكذبش يا ربي كنت غادي نعصي الله. مشيت عند الطبيب، قال لي اش غنقول لك، عندك 3 شهور، وانا كانت تجيني هذيك وانا حامله. وصافي ولقيت راسي حامله، ما لقيت ما ندير خالتي. قال بغيت نحيدو، قال لي الدري عندك كبير في كرشك، ما عندكش كيفاش ديري لي، غنقطعو. قلت لي ويلي ويلي ويلي، صافي خليه خليه خليه. المهم صافي خليت داك الوليد، خليتو، صافي طلقت منه، هزيت راسي ومشيت. صافي تحولت كاع باش ما يعرفنيش فين كاينه، لحقاش باقي ما طلقتش من يرفع الدعوه. هزيت راسي مشيت لتيفلت جلست فيها، ما عرفتش غيلقاني تما. صافي منين بقيت بحال هكا، صافي تطلق. هو اصلا كان جاي المغرب، الدعاوي راه خايبين، وظلمني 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 بزاف بزاف د الحوايج. المهم واخا هكاك، اش غنقول لك، انا ما دعيتو ما حتى شي حاجه، دعيتو غير الله سبحانه وتعالى، وربي خدا لي حقي ثاني ومتني ما عنيناش. صافي كان داخل المغرب، كانوا غيشد الوراقي الاخرين ويشد على النفقة ديال المراة اللي كان متزوج بها في الطاليان. مشاو ليه الورقات ديالو، دوز 4 شهور ديال هذا. صافي من بعد صافي خرج لي الطلاق ديالو، صافي طلقت. قلت عمري باقا نتزوج، عمر الراجل باقي يدخل لي لحياتي، صافي ساليت انا من هادشي. صافي بنتي صافي تزوجات، بنتي كانت مزوجه في برا. انا مشيت عندها، ساريت، ضحكت، لعبت، كل شيء. انا جاية جالس حدايا واحد السيد، جالس حدايا محترم وداك الشيء. شوية قال لي عافاك راه ما تنشوفش مزيان، قراي لي هادي. منين قريت لي هادي لقيت السيد ماشي مغربي، قريت ليه. كانت مجتهدة كتقرا. لا لا، ناضيه ما قراي لي هادي، قرات له هاديك، قاوري هذا قريتي له. الصراحة مكتوبة بالعربيه، قريت لا، قال لي ما تنشوفش مزيان. ما كيشوف، انت كطيحي لهم هما. انا لا، لي شوف لي شفت ليه، صافي من هنا جيتي من راه انا اللي كنعس انا كنطلع في الطيارة دابا، بحال دابا غادا لبلجيكا ولا فرنسا، اقسم بالله الدريات كندير داكشي ديال امي الله يرحمها، كندير واحد الغنبور فوق عيني. الناس كاع ما كتضيع الفرص، وعلى رقبتي كنطلع لشي طيارة كندير الغنبور بحال هكا. والقى خالتي غدا مدازو. ما كنامنش ديك بزاف الصدف، زعما غيكون شي واحد غيقول لي قراي لي ونقرا له، انا بايخة مع راسي. قريت ليه، من قريت قريتي ليه له. اي، من قريت ليه لقيتو ماشي مغربي. المهم قال لي المهم سمعي، قالت لي وحده ما تبقايش تنعسي يا خالتي. توقفي يا خالتي، راه العمر تيدوز، مرة مرة قري عباد الله من هاد لاجر راسك. نبدا نطلع في الطيارة نقول له دامي البابيل راه نقرا له. ديما دي معاك ستيلو، مع ستيلو تيكون من القارد ديما. انا عندي ستيلو، جبدي ستيلو. زعما راه مجتهدة. لا، ذكية. ومنين قريت ليه لقيتو ماشي مغربي، صافي بقى جالس محترم وداك الشيء. المهم صافي وصلنا في حالتنا، جينا وصلنا للمطار وداك الشيء، ماشي هكاك، وصلنا للمطار وداك الشيء، هو قال لي، يقول لي انا من هنا انا غادي غير نمشي صاحبي وداك الشيء، واحد السيمانة هنايا وداك الشيء. قلت له خويا انا بلا ما تعاود ليا. قال لي، يقول لي انا ما فهمتكش. قلت له اش انت منين؟ قال لي انا من السعودية وداك الشيء. اش جيتي لمكه، جيتي لهادي، واش ممكن هذا، واش ممكن؟ قلت له انا ما اش غنقول لك، انا ما نقدرش نعطيك نمرتي، انا ما تنعطيش النمرة ديال التليفون ديالي، لان ما عندي ما غتقول، قد تقول لي زرا، يعني اش غنقول ليه؟ هو اللي جابني، انا هضرت معاه مع الصباح ما بغاش. ندير راسي تيقتك. لا والله تتعصبت خالتي، لانني ما بحال جفرت، ما جفرت. قلت ليه ما قلت، قال لي شوفي انا لا بغيت غير جيتي لمكة. قلت لها جيت لمكة راه غادي نجي ان شاء الله، يعني بقواعدها وهادي ما كاينلاش والو. بقى لاصقني يا خالتي، انا راه بغيت المعقول، وانا راه هادي وانا هادي وانا هادي. صافي عطيتو النمرة خالتي، جيت في حالتي للدار. بقى لي رن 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 كي دابا اش بغيتي؟ قلتي هذا. قال لي شوفي انا من الاخر باغي نتزوج بيك، عجبتيني. المهم تنختصر لك خالتي راه كاين بزاف. المهم قال لي عجبتيني بغيت نتزوج بك. بقيت قلت في الاخر، قلت لي انا مرا كبيرة ما باغاش نتزوج، ما باغا لا نتزوج لا والو. قال لي بغيت انت اللي ناخذك. يا ودي راني مرا كبيره، راه انا في عندي متطلبات بزاف، راه عندي الولد، راه عندي هادي، راه عندي هادي، والو نتزوج بك. صافي خالتي جات تزوج بيا. قال لي مستعيه من النهار الاول، انا مراة كبيرة وعندي متطلبات وعندي دري وعندي بنت وعندي كتسعى ليهم من الاول. كملي. ها تراجع. صيفطوا لي راجلك، راه صيفطاتو لي حمامه صديقتي. لا الفال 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 خالتي الفال. ما قال لك راه الوقت داير بحال ال train بغيتي يدوز. والله اختي من الشهيدات، انا لا، انا ماشي. صافي المهم صافي جا من السعودية تزوج بيا، تزوجنا زواج مغربي سعودي. المهم 7 سنين ديال بما يرضي الله. مشيت للعمرة شحال من مرة الحمد لله، مشيت عنده تما ساكن بخير، عشت معاه كل شيء مزيان. غير هو في حاجة أنه زقرام، وديك الزقرام انا ما عجبتنيش. المهم لقيت طريقه باش المهم خاف، المهم ما ما ولدتش معاه ما حتى شي حاجه، بقيت معاه 7 سنين عايشين بما يرضي الله، مزيان بخير. هذه في الاخر قال لي خصك تعيشي معايا السعوديه. قلت لي انا نهار الاول قلت له ما نقدرش نعيش حتى شي دولة من غير المغرب، بغيتي انت تعيش في تبقى تجي مرة مرة للمغرب مرحبا، باش انا نسكن معاك في السعودية ما يمكنش ليا، انا مولفه نمشي للسوق، ما مولفاش انا هذا برا. جبت لك النعاس خالتي ما Non non non، غير تفوت عينوني. عينتك. كاين شي دابا دير ضربتني العين كتبوردي نعاود. تحية الحمامة الغزالة ديالي، كملي. الله يسهل لك يا خالتي. هذا الخامس، راه كنحسد معاك لا نزقل شي واحد هذا الخامس. المهم بقينا سميتو، المهم صافي بقينا في الاخر ضربنا 7 سنين. مشيت، المهم قال لي صافي غتعيشي معايا في السعوديه، ما بقيتش انا غنصرف عليك. قلت له كيفاش ما بقيتش غتصرف عليا؟ ما بقيتش غنصرف عليك، بغيتي تعيشي في المغرب في السعودية معززه مكرمه، انت ما مجوجاش بيا، مجوجه بولادك. قلت لي انت عاد عقتي بيا 7 سنين، عاد عقتي بيا مجوجه انا بولادي، انا مجوجه بولادي، راه ولادي ما نقدرش نفرقهم واخا ما عرفتش شنو يكون. يعني بحال صافي فاش كطول العلاقة وكيشبع بنادم وكيقنعك حتى بانك عايشه لولادك ماشي ليه، طلقته. انا ما نقدرش نفرق ولادي صافي. لا انا ماشي طلقته، قلت لي هذا طلقته صافي. طلقته طلقته، ما قلتش. صافي منين طلقته صافي ضربت على الزواج في مرة خالتي، ما بقيت بغيت كاع نتزوج. صافي شوية خالتي عاوتاني. اختي انا ما عمري شفت مراة خضراء. صافي. لا صيانة ما كتضيعش اختي الفرص، لا صيانة، اويلي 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 اختي. خالتي معاك. ما عندهاش الزهر في الرجال، قالت ما عندهاش الزهر في الرجال. لا ما عنديش ما كتضيعيش اختي الفرص، ما كتزقلي حتى واحد وما كتضيعيش الفرص. دابا انا عاد جاية البيت القصيد. دابا انا لا، انا واحد السيد باغي يتزوج بيا، ولكن انا كما قلتي ديال كما قلتي تلبى تلبى، سمحي لي خالتي عافاك. المهم انا جهدك. يا ربي. الله يعطينا جهدك اللي. يا ربي امين خالتي، الله يعطيك صحيحتك والله يخليك وليداتك. لا اختي ما بغيتش انا جهدك، انا راه كنتنز عليك، شنو هي داك الجهد الحبيبة؟ كملي. ايوا صافي، المهم هاد السيد بغى، المهم جا واحد السيد بغى يتزوج، لصقني واحد اللصقه خايبه، انا ما بغيتش والو. نط لي بنتي، ناضوا لي الناس كلشي تيقول لها تنبغيها، تنحماق عليها، تنتسطى عليها، ويلي خالتي كبر مني بزاف، انايا راه بحال داك الدري ديال التلميذ. شحال عندك؟ 46. دابا من الشراف هبطي الجغورين. زوينة ولا؟ ولا لا وليتي ميمه، الميمه راه من 30 الفوق، انت راه وليتي بويبه. عاد فيا. صغير ثاني هذا صغير كير. صغر مني 30، هو عنده 30. كنتي 46، 16 عام ديال الفرق، شنو غيبغي فيك هذا السيد؟ الدريات اللي كيقولوا عندها الزهر، هذا ماشي زهر. هذا راه راه بنادم الله بلاتي عافاك، الله تعالى عطينا المخ. ويلي كون بغينا نديرو هذا الشيء هذوك راه درنا 12. لا بنادم عطر الله تعالى عطاك المخ. انايا راه كنضرب 1000 حسبه للزواج، يعني ماشي غير اجي نضرب كاع طق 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 ربق ربق طق، لا بزاف. دابا كتسوليني واش تاخدي هذا؟ لا، ما نكذبش عليك، ما خلا ما دار، ما خلا في مشى عند بنتي، عند هادي، مشى عند الناس، ما غيتقاتل، ما خلا ما دار والو. قلت له تقول اقسم لك بالله دابا راه طلقت من السعودي، وهذا راه باقي دابا 3 سنين وتابعني، وعرفتي شنو ما نقولش لك شنو تيدير على ودي، وانا ما بغيتش خالتي في مرة. ما تابعكش. شوفي شوفي، نكونوا واقعيين فوفا. ما تابعكش على الفراغ، لو كان ما طلعتيش وخرجتي معاه نكونوا صح. ما نكذبش على الله، لا خرجنا وتقوينا وجلسنا وهضرنا وتكلمنا وكل شيء، ولكن في الاخر ملي عرفتو باقي صغير وما باينش ف l'âge ديالو، ملي عرفتو باقي صغير قلت لي انا ما يمكنش ناخذ واحد الدري صغير مني بزاف، لحقاش الدوام انا ما بقيتش قاده نولد. اول حاجة انا ما قاداش نولد لك، شنو غتجيب عليا الضره؟ ما يمكنش. هضرت. قريب بعيد، برافو عليك، ها هي. قلت لي انا كنت باقا صغيرة ما غنفلتكش، لان انت دري زوين خدام بخير لاباس عليك، ما غنفلتكش. راك مدوزه الشريفة، كيفاش ما غنفلتكش؟ راه دوزا 7 ما قنعتيش. لا ولكن يا خالتي راه زواج حلو الله، واحد ما احسن تزوج. والله في حدود المعقول. قال لك يا اولي الالباب، يا اصحاب العقول النيره، راه ما كنجيوش وكنطيحوا، راه الزواج حلل الله ولكن في حدود المعقول، ماشي 7 ونقول ما عندي زهر. نفس قال لك ما نديرهاش بيدينا، قال لك اللي دارها بيديه يفكها بسنيه. أنا ما نبقاوش بعيد غير نجيو من الاخر. غير سمعيني، لا سمعيني فوفا، راه الزواج حلو الله، ولكن الله تعالى عطانا العقل باش نخمو. ها ما غنجيش انا عندي 46 نمشي ناخذ دري يلاه عنده 30 ولا مع 36 ولا شحال قلتي عنده؟ عنده 30 عام، عنده 30 عام. انت عندك بزاف ديال les expériences. Normal الدري باقي صغير طاح فيك، ولكن هو طاح فيك لان خرجتي معاه، تقويتي معاه، المهم ما جاورهما، الدري طاح فيك، ولكن راه يجي un certain jour داك الدري غيفيق. دابا بحال عندي غتعاودي بحال عندي تنويم مغناطيسي دابا. فوفا فوفا، غتعاودي الطلاق ونقولوا دارها الله تعالى. لا لا، انا باش نديرها، لا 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 لا، اقسم لك بالله انا ما غاديش نحلف على راسي. فوفا، غير بزاف. سمعيني بالعقل، غير سمعيني بالعقل. حنايا كنديروا شي حوايج بيدينا بلا مخ. الدري مازال غيبغي ولادو، مازال غيبغي قلتها لي. ديالكم. لا دابا هو كيكون، شوفي، حيت دابا كيكون بابا جديد كيقول لك وانا هاد الولاد اللي غيجيو من عندك ما عندي ما ندير بهم الا ما جاوش من عندك، وانا الولاد غيقول لك العجب. تحية العزيز ستاك، الله يكبر. هذه الهضره. ولكن لا خصك تكوني raisonnable مع مخك، حيت دابا السيد كيكون بابا جديد، راه واخا تكون عنده 20 عام يقول لك لا انا بغيتك وانا، ولكن يجي un certain jour بابا غيفوت والدري غيدير المخ ديالو، غيبدا يفكر بعقلو، يقول لك اويلي انا راه باغي ولادي تحت مني. انا هاد الشريفة مدوزه 7 د الرجال ما يلايقاش ليا. لا ما قاليش لي شحال من واحد، قلت لي غير الاول والاخر. لا كان شوفي نقول لك واحد الكلمة فوفا، شي حوايج دوزتيهم في الحياة دابا ما عوالاش تاخديه بلا ما تقولي له، ولكن شي حوايج دوزتيهم في الحياة بالكاغيط غيجي un certain jour غتخرج الحقيقه، غتخرج للعلن. انا غير كنقول لك فوفا ما لايقش لك. الا باغا تزوجي خدي شي راجل، سمعي، خدي شي راجل ميتانو المراة وشي راجل ولا شي راجل مطلق وهي الحال، وديك الساعة عاودي حياتك بما يرضي الله باش ما تعاوديش تطلق من جديد. لا خالتي، مبقاش عندي الجهد، لا الجواج لا ديك الجراده مالحة فيك تسارحه، ما بقاش عندي مع داك الشيء. وباقي طالعه عندي تسوليني ها عند مول 30 اللي بقى. لا لا، من 30. تبقى عندك الجهد عام مول 30 طالعه تسولي هذاك اللي مطلق ولا ميتانو المراة، لا هذاك كبير. واش يعبر لي ال tension، يبقى يقول لي العشاء تعطل بغيت نعس، هذا ما انا زادو ساعة نبدا مدابزة مع المودن يقتلني عام الوضو. والله ما خلينا مع 30 مجبد، خسر الطوموبيل دغيا يصاوبها، القفة دغيا يخطفها لك، يدير لك واحد مدلدل كثر من ايامي. اش غندير بها خالتي؟ هذيك هي الدعوة المسخوطه هي هذيك. عاد بقى نحدد لي ديك السرابل ديال الثوب، ها خسرتي البلي، الله ما نجيبوها الشرطة. مستعد. الشرط الضاني بعدا نسقي غير عوينات يا خالتي، زدي جيبي لا دريت لا اختي. المهم عشوي و 30 عام تيدير هذاك جيل ما عرفتش يقولوا لا جيليد، تيبقى يلمع، تيدير شعرو هكا بالما تيبقى الشعر مسبسب، غيبقى عليا وديك المشطه كشط كشط كشط. مشكل تنتعصب انا في العصا ما نستحملوش نجري عليه. كيحرج لي الشعر، كيحرج لي الشعر، كيولي يحس بيه. ناري بحال انتي قرش هيدوره رق رق شط شط، وخاصة كان عندي الزغب في ودني، خلاص نقول لي لا سير هذاك. نيفو فيه الزغب، اش غناخد خالتي على خريامي؟ حشومه عليك، زعما طاطا ديالك انا، ما ديريش هكا، هذه هي طاطا والدم. حبيبي لانتريس واخا شي كولونير، شي لانتريس، شي جنرال، وهذاك عسكري major تا هو يجدر ولا ينجر. تبقى فيهم هذيك الورقة الصفراء اللي تيرجعوا الدواء 100%، تبقى فيهم. شحال ضحكت ولا ضحكت. انا هذا ضرني. والله خالتي جي قنيطرة شوفيني ضروري، تلقاو جيت اكداش. تخرجي عليا. ضروري تجي عندي خالتي، ضروري. تخرجي لي الطريق نولي نتزوج بها ونجي نشرح. لا لا، شوفي انسان قالك ختامها مسك، بعد ما يتزوج الخليج يتزوج شي حاجة مقاده ولا يجلس ولا. غتحشمي، غتحشمي. والله ما شي حاجة مقوده خالتي، ما ديك l'entrée، غير ديك l'entrée تضر في الخاطر، وانا مريضه نفسانيا، ما خاصنيش انا هذا الشيء هذا، لا. 30 عام جايب شرطه وكيبغي يبان كيجلدهم كيقول. يا خالتي تبقى يدور عليك في ال couloir، عرفتي كي تيبان ولا انت تصغار، انت تقفزي فوق السداري تقولي انا مش شرفت، خصني نوض ما هذاك الشارف. ايوا انت تنعسي انت مع المغرب، تيجيب اكتئاب بالخصوص، يقول لك تيديري لنا هذاك عبد الحليم شحال زين، وش عندك الخطبة في الوقت، واش عندك télécommande ويخزن ال chargeur، شوية من هاد الطوموبيل ما démarrer على ساعتين، وخلي الموتور يسخن، راه غادي يتكون لنا في الطريق. هادشي هو اصلا كولي. الدري الصغير كلشي عنده اماج، طوموبيلتو هو حياته، ماكلته، كلشي كلشي كلشي. اصلا تيبغي ياكل بروتينات، تيبغي ياكل كلشي زوين. ما الشارف راه داك الدجاج قال لك مرض، الكذوب، حنا مرضنا وانت راك مريض اصلا. بغيت اذا بغيت نخرج لك انا. خرجي اللي ولا فين عصاب، انا مريضه في راسي. ردتني على عبد الحليم حافظ مع المرض. ايه رقدني، بقى فيا المدة نتعطل، وعلاش زاد ديك الساعة ها ولا تيود نتا 10، بنادم تنعسي مع 10 وتفيقي. والله يرحمه مسكين، والله يرحمه مسكين، تنقول له با شحال في الساعة، واش القديمة ولا الجديدة؟ قلت له با بحال بحال، غير قول لي شحال في الساعة. لا واه ماشي بحال بحال، كاينة القديمة وكاينة الجديدة. يا خالتي شتي خالتي غتبقاو يحكروا حكروا كل مرة قلب المريسة ديال الطحين، اوه تتعجبني بزاف. ما دقات عليك شي جارتك بغات شي تومة، يدير لك نهار تبدير هذا. هاتي تبقى جاري معاك يعني ما يديرش، شاد l'entrée يجري معاك تي، بالخصوص كنتي شوية. سمعي فوفا، والله العظيم اللي عندك هاد الافكار هادي، اش قالوا الصبليون لو كيدوري منين لاصق فيك وباغيك في الحلال قولي بسم الله. ملي انت فرحانة وعاجبك الحال. عرفتي خالتي؟ والله العظيم قلتها لك من، شوفي قلتها لك من القلب ديالي. ملي لاصق فيك وباغيك لو كيدوري، شحال ما la durée كانت، شحال ما كانت المدة، المهم باغيك في الحلال قولي بسم الله، الله يسهل عليك. والله قالت لك وحده épouse-le، قالت لك attaque-lui زعما. يلا OK، انا ما نخسرش لكم خاطركم، صافي انا نتزوج. قلبها طايب باش ما نخسرش لكم الخاطر. لا ملي قلتي لي لا دريت خالتي كرهتي. انا والله هذاك ولا دريت ما غنجري عليه، غنقول ليه يلاه على ولدي تقعد رمي عليا الزمر. تلقاه وصل جد، تلقاه وصل جهة المزيره. وساكنه في قنيطره. اه. اه، والله العظيم الله يسهل عليك. شوفي الله.